اخو اميمة، تعرف ايش شفت؟ كنت دا اقلب بال social media، page ما اعرف محل ما ادري عبايات، بمناسبة خروج غلط تخفيض، اخذ اثنين والثالثة مجانا وما ادري شنو. صدق؟ شنو؟ وين؟ بيا مكان؟ يا اخي شنو هالمهزله؟ هو وين؟ بالدول العربيه. وين يعني؟ بالدول العربيه. وين يعني؟ بامريكا هذا طلع لي. زين، ليش هالكميه الجهل اللي عندكم على الفانزات كلامي اللي يسوون هالتصرفات؟ زين، شنو اميمة ماكله من ورثكم؟ لا، عيب عيب هاي التصرفات صراحه. عيب صراحه، اني نفسي لعبت اطفال. لك ماكو هيك كلام. هي مشتركه، دخلت وطلعت وخلص، انتهى الموضوع. اطت دورها وراحت البنية. قبل شنو تتحاربون يعني حياتها الشخصية يعني؟ يا اخي ماكو داعي لهالكلام.